اهلا بحضراتكم في بودكاست جديد. والنهارده بيشرفنا جدا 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 ان احنا موجودين في شركه من اعرق شركات الطباعه في مصر، شركه شكلت صناعه الطباعه في مصر. الحقيقه كان طبعا زمان بنقول شركه يوسف علام وشركاء، دلوقتي هي مجموعه شركات يوسف علام. وبيشرفنا جدا جدا ان معانا الباشمهندس عادل علام، هو رئيس مجلس الاداره ومشرفنا. فالنهارده ان شاء الله هنتحاور ونشوف تاريخ الشركه، تحديث وتطور الشركه، دور الشركه في الصناعه المصريه، ورؤيه الباشمهندس في الصناعه المصريه ان شاء الله. اهلا بحضرتك باشمهندس عادل. اهلا دكتور. احنا عايزين برضو ندي للناس نبذه كده عن تاريخ الشركه، لان الشركه لعبت دور صراحه مهم جدا في صناعه الطباعه الى الان يعني، لكن في البدايات كانت حاجه مهمه جدا، فلازم نسجل ده للناس في اختصار شديد قصه التاريخ يعني مشرف. ان شاء الله. هي الشركه انشاها والدي سنه 48، وكانت تعمل في تجاره الورق، واستمر في تجاره الورق سنين، وبعدين بدأ يستورد بنفسه. فكان بيستورد من النمسا ومن فنلندا أصناف مختلفة، وكبر الشركة، كبرت في تجارة الورق. وبعدين استمر في التجارة لغاية أنا لما ابتديت أدخل معاه. كان ليا توجهات أكتر للطباعة للمكن، باعتبار كنت برضو بروح في الورق أدخل مطابع، فكنت حابب قوي شغل المكن وهو شجعني. فبدأنا إن احنا ناخد توكيلات مكنات مختلفة. أنا بدأت بالمكن الجمع الآلي اللي هو انتر تايب سنة 65 أو 66، وبعدين قعدنا برضو نكبر في مجال الماكينات، وهو كان بيساعد جامد قوي، بيساعد معايا يعني. توسعنا في الماكينات، واحنا كان لنا دور كبير في نقل المطابع من لاتر بريس لأوفست. طبعا كنا بنعلم المطابع ازاي يستعملوا المكن الاوفست وكده. وبعدين كان في نقص في البري بريس ما قبل الطباعه، عشان الشركات اللي كانت موجوده بتعمل كلر سيبريشن، فصل الوان والواح، كانت قليله قوي، ومنها يمكن النبار قبل ما يبقوا مطبعه. فبدأنا نجيب للمطابع كاميرات ونعلمهم برضو ازاي يصوروا ويعملوا افلام ويعملوا الواح، واستمرينا في الحكايه. التطور اللي صناعه الطباعه شافته كان بيحتم انه تدريب اعلى للمطابع، لاصحاب المطابع، عشان يقدروا يستفيدوا بامكانيات الماكينات. الماكينات بقت سريعه جدا، وبقى فيها حاجات فيتشرز ومميزات للضبط الآلي وضبط التطابق، فكان لزاما انه نعمل تدريب يعني. هايدلبرج كان لها رؤية، اللي هي أكبر شركة احنا بنمثلها، كان لها رؤية انه لازم يبقى في أكاديمية للطباعة، لتعليم الطباعة، عشان المطابع تفهم ازاي تستعمل المميزات اللي في الآلات ويطلعوا جودة عالية. ويمكن انت تفتكر انه خصوصا في طباعة التعبئة، ايوه، كان في متطلبات كتيرة جدا، انه العملاء عايزين المطابع تعمل لهم الوان فلوريسنت، تعمل لهم ذهبي، تعمل لهم ورنيش لميع على ورنيش مطفي، على كل الافكتس بتاعت الديزاينر المصمم اللي هو بيحلم بيها وبيعملها، بيقدروا يحققوها. كان لازم تتحقق على المكن، فكان لازم التدريب. وطبعا انت يمكن عاصرت بداية الأكاديمية، لأنك انت طبعا كان لك دور كبير جدا في نقل المعلومات دي في العاشر، وبعدين في المنطقة الحرة. بالظبط، احنا بدأنا في العاشر بداية صغيرة،
وبعدين ده رئيس هايدلبرج افتتح بنفسه بالظبط افتتح الأكاديمية. هم الحقيقة كانوا عايزين يعملوها في دبي. ايوه انا فاكر كان في صراع جامد، وبعدين هم كانوا قالوا لي جملة يعني بالمناسبة حضرتك فكرتني، هم قالوا اللي حسم الموضوع ده هي شركة يوسف علام، لأن الناس كانوا بيقولوا دبي أكتر هب يعني للسفر وكده، لكن قوة الشركة ودعمهم إنهم حددوا المكان وكده رست فعلا. صحيح. الحمد لله الأكاديمية قامت بدور كويس على يدك يعني، وبمساعدة هايدلبرج في المناهج وكده صراحة. فحصل تطوير جامد جدا في الطباعة في مصر بسبب الأكاديمية، إنه العملاء ابتدوا يعرفوا إزاي ينتجوا المنتجات دي. وفي نفس الوقت يمكن تتذكر عملنا دورات للشركات الكبيرة المستهلكة، زي على ما أتذكر شركات يونيليفر، بروكتر جامبل وكده، لأنهم كانوا بيجيبوا تصميمات صعبة قوي في تنفيذها، فكان لازم نعمل لهم دورة أو دورات عشان التصميمات يعرفوا الحدود بتاعة الطباعة، عشان ما يحلمش قوي وحاجة ما تنفذش. فاشتغلنا على الاند يوزر كمان، اللي هو بيروح للمطبعة ويقول له الطباعة دي. والأكاديمية الحقيقة كانت محايدة، يعني احنا دربنا منافسين كمان. يعني زيروكس تقريبا كل الاستاف كان بيجي يتدرب، وكانوا وبرضو عملنا شغل خارج مصر، دول كتيرة. الحمد لله. يعني احنا تقريبا ليبيا كل المطابع احنا اللي عاملينها، السودان نفس الشيء، وزائد طبعا احنا كنا بندربهم. يعني انا اتذكر اول مرة رحت ليبيا ما لقيتش ولا صورة كويسة للقذافي، بس اللي هو الرئيس، كلها صور مش كويس، اوت اوف فوكس وحاجة يعني. فدربناهم وعلمناهم وبقى بيتباعوا كويس يعني. وطبعا بالتالي تقريبا كان في مكتب للشركة في ليبيا ومكتب في السودان، صح؟ بالظبط. كان في مكتب في ليبيا ومكتب في السودان، والمكتبين كانوا شغالين كويس. بنعمل سبورت يعني، بنبعت المهندسين من هنا وكده يدربوا ويعلموا، وبنجيبهم في الأكاديمية يدربوا. أكيد أنت أكيد دربت حد منهم يعني، من الوفود اللي كانت بتيجي يعني. واستمرينا برضو، ما زلنا في صناعة الورق. فاحنا كان عندنا المصنع في العاشر ده كان بيقص ورق، يعني بنجيب الجامبو رولز، شيترز بقى شيترز، بنعمل A4 ومقاسات للمطابع يعني. وبعدين جت فرصة ان احنا نعمل مع شركاء تانيين، نعمل مصنع للكرتون الابيض او الكرتون الدوبلكس يعني. والحمد لله اتعمل المصنع وشغال في السادات وبيطلع جودة كويسة بتكفي السوق المحلي، وبنصدر تصدير كويس، وفي كذا جرامات يعني، في كله بنعمل يعني من اول 180 جرام لغايه تقريبا 450 او 500 يعني. الابيض السوق محتاجه، لان هو الكرافت كتير والمضلع، بس الابيض قليل صراحه، بالتالي ما فيش يعني، قليلين قوي. وطبعا احنا اهتمينا بالده لانه كان حصل انخفاض جامد في الورق، في استهلاك الورق، صح، نتيجه الانخفاض في الكتب والمجلات، لكن التعبئه فضلت مستمره يعني. بالظبط. ودي من الحاجات الكويسه اللي عملت توطين للصناعات المصريه، التكنولوجيا تبقى توطينها جوه مصر بالزبط. بدل ما نستورد، فدي فرقت جدا في الاسعار في كل اكيد يعني. بالظبط. انتوا حضراتكم في السنوات الاخيره طبعا من تطور السوق وكده، الشركه برضو دخلت في مجالات يعني كتيره، حتى وانا طالع شفت بعض الحاجات يعني فليكسو وميديكال وكده، فده يعني تطور كبير برضو. دي حاجه كويسه ان الشركه برضو بتتاقلم مع السوق وتطور نفسها. فحاليا في كذا مجال جديد. الحمد لله. احنا طبعا كنا دعمنا الطباعة الرقمية، فعندنا قسم كامل بس بيخدم الطباعة الرقمية. وعملنا دخلنا في الميديكال
احنا كنا اصلا الوكلاء بتوع اكفا، فبنبيع افلام الطباعه وافلام الاشعه. افلام الاشعه كانت بتتباع للمراكز الاشعه والحكومه. وبعدين ابتدت تكنولوجيا الراديولوجي او قسم الاشعه يعني تتغير من مجرد بيعمل فيلم لحاجات اكتر كتير قوي. بقت فيها اشعه تداخليه. فقسم الاشعه في العالم كله يعني بقى بنفس اهميه الدكتور يمكن عشان التشخيص وكده. فاحنا بخبرتنا في الطباعه، لان هي تقدر تقول هي يعني او بالظبط. انا دايما اقول احنا بتوع ايمج. احنا ايمج بروسيسنج. الايمج ده قد يكون كلمه، قد يكون صوره ملونه، صح، وقد يكون رسمه، اشعه، قد يكون الترا ساوند، في الاخر صوره. صح. فهو ايمج بروسيسنج. فاحنا قررنا ان احنا نتوسع فيه، والحمد لله بقى عندنا قسم كامل بيشتغل في بس تركيزنا في الراديولوجي اللي هو ايمج بالنسبه لنا اللي احنا نعرفه، يعني ما بنشتغلش في حاجات تانية. والحمد لله شغالين كويس، واحنا بنينا النشاط ده على سمعتنا في افلام الاشعه اللي من سنه 70. الدكاتره كانوا عارفيننا، دكاتره الاشعه يعني، وبيحترمونا وكده، فكان سهل علينا دخول الماركت، نخش بالاجهزه ونكمل. بالظبط. وحضراتكم عملتوا فليكسو برضو تقريبا. بالظبط. احنا معرفش انت بتفتكر زمان كلنا نشاط في البلاستيك. نشاط كبير قوي. فكنا بنبيع الاكسترودرز بتاعت الفيلم والطباعه. اكسترودرز بتاعت فيلم. دي معلومه جديده. وكنا بنبيع الخامات البلاستيك كمان. فكان عندنا خبره جامده قوي في بعد، بس جينا فتره ركزنا في الاوفست واهملنا الفلكسو والاكسترودرز والبلاستيك والحاجات دي، لغايه ما الاوفست انت عارف فيه ديكلاين يعني. الطلب عليه بيقل، فقررنا ان احنا نرجع نشتغل تاني في الفلكسو. انا كنت ببيع مكن فلكسو كتير قوي، بس للاستخدامات زمان اللي هي الشوبينج باجز، اللي هو كيس مطبوع عليه اسم، معظمها اللون كان واحد لون، 2 لون بالكتير. بالظبط. صح. يعني فما كانش فيه تكنولوجيا عاليه من الطباعه الفلكسو بالالوان الفاخره، ما كانتش. بس كنت يعني كنا شغالين في المجال ده جامد قوي. طبعا التكنولوجيا بتاعت الفلكسو تطورت جدا، واصبحت الكواليتي اللي بتاخدها من الفلكسو قريبه قوي من الاوفست او من الروتوغرافي. تطور كبير. بالظبط. فقررنا ان احنا ندخل تاني، يعني مش اول دخله، تاني مره ندخل تاني في خبره سابقه. الحمد لله. الحمد لله النشاط ده بنكبره على مهله يعني. بدأنا بالخامات، ودلوقتي شغالين في الماكينات نفسها. في الماكينات. وعندنا طبعا الجالوس اللي هي نارو ويب تعتبر هايبريد برينتنج بقى فيها معظم الطرق الطبيعيه. بالظبط. كانوا عاملين شغل جامد في حتى في المعرض بتاع الليبل اكسبو اللي فات. يعني كانوا عاملين شغل جامد الحقيقه، وكان ليهم ستاند مهم. وبرضو مؤخرا احنا عملنا من المطبعه كبيره، بس عايزك ان شاء الله تبقى تزورها، بس بتطبع اوفست على الانمولد، على البولي. ده بقى مهم قوي. على بوليمرز بقى، بولي بروبالين وكده. وهم الناس دول كانوا بيستوردوا الليبلز اصلا كميه كبيره قوي من بره، وحبوا انهم يعملوها في مصر هنا. فاحنا انشأنا لهم المطبعه وعلمناهم
انا عايزك تروح ان يا شاء ريت، الله. حاجه هوفر لك تسعدنا لان الايمول دي بقت مهمه قوي. وحضرتك شايف احنا رايحين فين وايه اللي لازم نعمله كصناعه مصريه، ان احنا يعني احنا الرياده عندنا ونظل فيها ونتقدم اكتر واكتر. ايه اللي نعمله يعني؟ انا بحلم ونفسي ان مصر تكون بتصدر مطبوعات لاوروبا بحجم اكبر من اللي حاصل دلوقتي. يعني مش معقول انه الصين والفار ايست يبقوا ارخص مننا. مش منطقي خالص، مش راكبه مع الشحن ده كله صح. بس طبعا هم بيلجأوا له مش بس عشان ارخص، عشان هم اسرع وعندهم التزام بالمواعيد مظبوطه. بالظبط. بعض المشاكل البسيطه لو اتحلت عندنا في مصر اعتقد عندنا اوريدي كفاءات ومطابع قادره انها تحقق ده. بالظبط. بس لازم يبقى في استقرار في تدفق الخامات، في تدفق قطع الغيار، الاحبار، كل دي تبقى منتظمه عشان يقدر يدي ميعاد ويحترمه. دي حاجه. الحاجه الثانيه انه لازم يبقى برضه في شويه تشجيع من الدوله للتصدير، وهم كانوا عاملين الحقيقه حوافز تصديريه، بس انا شايف انها عايزه تتفعل اكتر من كده واهم من كده. يعني يمكن حتى لو في عندي صعوبه ان انا اصدر مثلا عربيه او اصدر، سهل ان انا اصدر مطبوعات بملايين الدولارات. وفي مطابع فعلا تقدر تعمل ده صح. مطابع كتير صح. وفي اوريدي بيصدروا. ايوه بس يعني مش كافي، يعني عايزين اكتر. يعني زي الشروق وكذا مطبعه في اسكندريه بيصدروا المطبوعات، بس ممكن تبقى اكتر من كده. ده يعني نفسي اشوف يا رب ان شاء الله تبقى تتحقق يا رب في القريب العاجل ان شاء الله. احنا طبعا واحنا هنا وما نقدرش طبعا ما نجيبش سيره استاذنا الكبير ورائد الطباعه يوسف بيه علام، وهو من طبعا يعني حضراتكم برضو بتعملوا يعني رعايه لمعظم المعارض المحليه، اخرها كان تكنو برينت واللي جايه ان شاء الله. وهو دايما كان بيرعى الناس، وفي كل حته بنروحها الناس بتحكي حاجات تعتبر في الزمن ده غريبه، يعني يعني غريبه جدا ولا يمكن تتحقق. يعني ساعد ناس كتيره، عمل لناس كتيره، وبعدين ريح الناس خالص في يعني هو يعتبر سبونسرد ناس كتيره، يعني احنا منهم، ناس كتيره منهم. يعني هو ربنا جعله سبب ان لو هو ما كانش عمل الفكره وماش كان انا في رايي الطباعه ما كانش هتبقى كده في الوضع ده. فحضرتك معاه في حياتك شفت حاجات كتيره جوه المطبخ بقى، يعني احنا كنا بنشوف في النهايه، لكن حياتك شفت في صنع القرار. فلو حياتك في عجاله شديده، حياتك يعني بتتكلم عن الوالد رحمه الله، يعني ايه الحاجه يعني حاجات انت حياتك شفت قدوه طبعا، لكن ايه الحاجات اللي اكتر اثرت في حضرتك ويعني فعلا انتوا ماشيين بنفس النهج، ويعني الجيل الثالث باذن الله ما شاء الله ماشي تمام، ونتمنى للشركه دوام التطوير يعني. لكن ايه الحاجات اللي شفتها حياتك في المطبخ واثرت على حضرتك جدا؟ هو الحقيقه كان عنده شغف انه يشوف حد بينجح. يعني مجرد ما كان بيجي واحد عايز مكن وربما ما هوش المبلغ كله، وهو كان بيشوف فيه انه مجتهد وبيفهم في الطباعه وعايز يعمل حاجه. ده كان المهم. ما يسالوش انت بتمتلك ايه ولا حسابك في البنك كام، لا، كان اهم حاجه عنده هو استعداده وكفاءته انه يشتغل. ومعظم الناس اللي هو يعني ساعدهم كبروا ونجحوا فعلا، لانه هم كانوا بيعتبروا انه الراجل ده فتح لهم الباب واداهم طبعا التسهيلات دي، فكانوا الحمد لله. لان البدايه دايما بتبقى صعبه جدا، يعني لو ما فيش حد بيدعم بتبقى صعبه في ظروف صعبه. صحيح. بس هو كان يعني قارئ جيد للشخصيات. يعني انا اتعلمت منه كتير، بس هو فعلا كان بيقعد مع اي حد بيحكم عليه وحكمه بيطلع صح، يقول لي ده هيشتغل كويس. فده كان المنهج اللي هو كان ماشي فيه. فبكده مطابع كتيره جدا فتحت واشتغلت، وطبعا كنا بنوفر لهم الخامات وبتسهيلات
واخد بالك. ما دي الحاجه كويسه ان الشركه برضو يعني مش بس قطع غير المكن، لا انتوا في الحبر، في الورق، في البلانكت، في بالظبط. البليتس، بالظبط في الزنجات، كل دي عملتوها. بالظبط. هو تقريبا كمان لما خد في جوائز كتير اخدها يوسف بيه الله يرحمه، لكن انا اتذكر واحده كانت تحت هنا اللي هي تقريبا كان اكتر مبيعات في العالم او الشرق الاوسط، GTA حاجه كده. بالظبط هو كده صح، بالظبط. محدش باع قد هنا الشركه. بالظبط. دي حاجه كبيره ان شركه هايدلبرج جم هنا والسفير وكل صح. ايوه مظبوط. كانوا بيقدروه جامد طبعا. وزي ما بقول لك هو ما بينظرش، ما كانش يعني. وانا دايما اقول للولاد ولادي يعني ما تدورش على الفلوس، دور على النجاح بتاعك وبتاع العميل. وهي الفلوس هتيجي مع الوقت. وده اللي انا اتعلمتها منه، انه يعني حتى بره يقول لك if you have a satisfied customer profit takes care of itself. حلوه دي. ايوه، وهو كان بيطبق ده. يعني اهم حاجه ارضي العميل، ساعد عميلك ان هو يكبر ويكسب، انت هتكسب. صح. برضه طبعا الوقت كان مختلف عن النهارده. الظروف كانت مختلفه. كانت بس هو برضه بالرؤيه، ويعني عمل مبادرات حقيقه يعني كانت صعبه جدا، يعني انها تيجي مش اي واحد يقدر يعمل ده بالكاريزما كمان الموجوده. عملت يعني صراحه يعني اكيد كان ليها دور زي ما حضرتك بتقول، وربنا مديله نعمه انه بيحدد على الناس دي، ريحت برضه الموضوع. اتذكر برضه حاجه لطيفه يعني. كنا اول مكنه 4 لون، كان انت عارف كله كان بيطبع لون وبعدين يا دوبك 2 لون وكده. فجبنا مكنه 4 لون عشان نوري الجوده وحطيناها في المعرض. كان المعرض اياميها في الجزيره قبل هنا. ايوه اللي هو بقى الاوبرا ده. ايوه في الاوبرا صح. فعايزين نطبع حاجه، فجبنا من الرئاسه صوره سلايد للسادات الله يرحمه، وهو قاعد بالبدله، كان بيحب الحاجات النياشين وكده، وطبعناها. somehow المكنه دي كان متعاقد عليها قناه السويس، هيئه قناه السويس، او اتعاقدوا عليها في المعرض ده مش فاكر يعني. الورقه اللي احنا طبعناها دي كانت بنوزعها، وكان السادات طبعا انتصر في الحرب وكده، فكان يعني الناس بتحب قوي. هو جه كان عايز يعمل مجله تنافس مجله في لبنان، مش فاكر كان اسمها ايه، مجله سياسيه كانت مشهوره في لبنان. كان عايز في مصر يعمل مجله سياسيه، فكان عايز يعمل رئيس تحرير. كان كلفه كان على ما اتذكر انيس منصور. برافو عليك. عشان اكتوبر صح؟ الله ينور، بالظبط سماها اكتوبر. قال له انا عايز طبعا نظيفه تجيبوا المكنه دي عشان الصوره طالعه حلوه كده. احنا كنا كاتبين تحت طبعت على مكنه كذا بقى تعليمات. فجم تعليمات رئاسيه، ما فيش جم قالوا احنا المكنه دي عايزينها، مكنه 4 لون. يا نهار ابيض، وحضراتكم متعاقدين مع الهيئه؟ قلنا لهم لا، قالوا لا ما فيش، احنا هناخد المكنه دي ونجيب لهم هم مكنه ثانيه. لا دي قصه حلوه جدا. انا بقول لك دي كانت في اواخر السبعينات بقى صح؟ كان بعد الحرب بعد حرب 76 مثلا، 77 78 حاجه زي كده. لا دي قصه جميله بصراحه. لا والله حاجه جميله. احنا شاكرين وقت حضرتك وتشرفنا جدا، ومتشرفين طبعا ان احنا مع صوره الرائد وحضرتك، وربنا يوفقكم دايما. ونتمنى لشركه يوسف علام، مجموعه شركات يوسف علام، دوام النجاح والتوفيق باذن الله. شكرا متشكرين. شكرا لحضراتكم، الى بودكاست جديد ان شاء الله سريعا باذن الله. شكرا. الف سلامه.